Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne الأميرة المتميزة أو كما هو مكتوب في عنوان القناة الأستاذة أميرة المتميزة. Alors aujourd'hui, je vais vous présenter une leçon de conjugaison intitulée le passé composé. Alors اليوم راح نقدم لكم درس خاص بالتصريف لتلاميذ سنة نقولوا سنة الخامسة، سنة الأولى، الثانية والثالثة حتى الرابعة متوسط لما لا. Alors, عندنا هذا le passé composé c'est un temps composé. Alors راح يقراوه جميع تلاميذ المتوسط ابتداء من السنة الخامسة ابتدائي إلى السنة الرابعة متوسط. إذا تابعوا معي درسنا لنهار اليوم. Alors aujourd'hui, on va voir la formation du passé composé. Alors la formation, c'est comment ولا كيفاش راح يكون هذا لو باسي كومبوزي، يعني من ماذا يتكون، كيف تكون صياغته، et les emplois du passé composé واستعمالات le passé composé. Alors la formation du passé composé c'est alors دائما لازم التلميذ يعرف هاد نقولوا معادلة، نقولوا عملية، كل واحد كيفاش يسميها. alors l'auxiliaire être ou avoir présent de l'indicatif. alors l'auxiliaire être ou avoir، قلنا être ou avoir، غير هاد الانتر بارونتيز هذا تاع لي زوكسيليير يوضح انه هناك تصريف خاص بإتر وهناك تصريف خاص بأفوار، ماشي الاثنين. الشرط الوحيد باش يتحقق لك هذا الزمن هو حفظ لوكسيليير اتر و افوار او بريزون دو لانديكاتيف، لانهم قالوا لنا لازم نصرفوا يعني بعد لو سوجي ولا بعد الضمير ولا بعد لو برون بيرسونيل لازم نصرفوا اتر مع افعالها في المضارع وافوار مع افعالها في المضارع. لذلك يجب الحذر اذا ابنك او بنتك ما حفظوش هاد اتر و افوار او بريزون الوغ انسى انك دير هاد الزمن، لانه هذا الزمن كومبوزي بمعنى مركب. الوغ حنا اللي نركبوه ماشي واحد اخر، ولا نديرو اون تيرمينيزون هي خلاص درنا اون تيرمينيزون ولا نهايه خلاص رانا حققنا هذا الزمن. لا، لازم لنا اوكسيليير فعل مساعد يكون مصرفا في المضارع يعني في لو بريزون دو لانديكاتيف بلوس لو بارتيسيب باسي دو فيرب. الوغ لو بارتيسيب باسي دو فيرب يعني هذاك الفعل يمدوه لك انتر بارونتيز باش تصرفه عزيزي التلميذ. الوغ باش نعرفوا لو باسي كومبوزي نقولوا لو باسي كومبوزي est un temps composé، اذا هو زمن مركب. Il est employé pour exprimer des actions passées et achevées. alors يستعمل في التعبير عن حوادث مرت وانتهت، بمعنى ما نحكيوهاش يعني ما نحكيوهاش كل مرة، لا، زمن مركب. اولا نركبه من لوكسيليير être او avoir au présent de l'indicatif، لكن الفعل هذاك ولا هذه الجملة نستعملوها فاش؟ نستعملوها عندما نعبر عن حدث مضى وانتهى، يعني درناه وخلاص. اوكي. الوغ شوفوا هنايا عندنا لو بارتيسيباسي يعني الفعل اللي مدولك اونتر بارونتيز. شوفوا بارلي، شوفوا فينير، شوفوا بروندر. c'est un verbe du premier groupe, deuxième groupe et troisième groupe. alors chaque verbe شوفوا التصريف تاعه. alors هنايا راكم تشوفوا باللي لو بارلي شوفوا كيفاش ولات بارلي. بعد ما كان عندنا نديرو بارل، جو بارل في البريزون، tu parles، il parle بلي تيرمينيزون شاك برونون بيرسونيل لا تيرمينيزون تاعها هنا لا راح تكون نهايه وحيده يعني اللي هي او اكسون. يعني لي فيرب دو بروميير جروب لا تيرمينيزون ولا لو بارتيسيب باسي ولا لا تيرمينيزون دو بارتيسيب باسي تاعها هو اي. لو فيرب فينير لا تيرمينيزون دو بارتيسيب باسي سي اي. عندنا درنا مثال لو فيرب بروندر، الوغ هنا نقولوا لا تيرمينيزون دو بارتيسيب باسي سي لو اس. الوغ هنا لما نشوف بروندر اذا هنا لازم نحفظ. شوفوا بروندر كيف تغيرت تماما باسكو سي ان فيرب irrégulier. اوكي. بقى لنا لي فيرب دو تروازيام جروب كاين بزاف، اذا كل واحد على حساب التصريف تاعه. كيما لي فيرب اللي يكملوا بالواغ كيما فواغ بوفواغ، هادوك لو بارتيسيب باسي تاعهم ولا لا تيرمينون دو بارتيسيب باسي سي او. الوغ لا لازم
تكون حذر في التصريف تاع الفعل. فقط تلاميذ سنة الثالثة راح يركزوا لكم على لي فيرب دو troisième groupe. alors faites attention. اوكي، اذا بعد ما نصرف être في البريزون نروح نجيب لو بارتيسيباسي ونحطه امام لوكسيليير être. نكمل. شوفوا كيفاش تكون لا كونجوغيزون ولا تكون لا كونجوغيزون. الوغ شوفوا اش عندنا. شوفوا عندنا لو فيرب بارلي. الوغ لو فيرب بارلي هذا صرفوا هنا مع افوار. الوغ افون من نشوفوا بارلي راح نشوفوا واحد الافعال نتعرفوا عليها باش نروحوا نشوفوا مع هذا لو فيرب اللي راه مصرف باسي كومبوزي. قبل ان نبدا في تصريف الفعل ولا قبل ان نبدا في اي حاجه لازم نحفظ هذه الافعال. الوغ هذه الافعال راكم تشوفوا فيها هناك 7 بالاصفر و7 بالابيض. الوغ aller, partir, sortir, monter, passer, naître, rester, venir, arriver, entrer, descendre, retourner, mourir et tomber. alors ces 14 verbes c'est des verbes اللي نصرفوهم مع être. بمعنى اول حاجه لازم التلميذ يديرها يحفظ هاد لي 14 فيرب. لما تحفظ هاد لي 14 فيرب صاي تكون متيقن انه لما تشوفها في التمرين راح تعرف لوكسيلير اللي تمشي معاها. اذا لما تجي تصرف تمارين عفوا افعال اخرى راح تعرف لوكسيلير تاعها. جو ريبرون. عندنا هاد لو فيرب لي 14 فيرب. هادو لي 14 فيرب يتصرفوا غير مع اتر. يعني الفعل المساعد او لوكسيلير المناسبه هي اتر. انا كتلميذ نردو حي مكان التلميذ لما نجي نحفظ هاد الزمن نروح قبل هاد لي فيرب نحفظهم نعرف باللي هاد لي فيرب هما الوحيدين وكاين واحد اخرين كاين جوسكو 22 فيرب. كاين هذا اللي نحفظ هاد الافعال باش افوار تجيني سهله. لانه لما نشوف ان فيرب اونتر بارونتيز مثلا لو فيرب اونتري انا مباشره نتاكد انه هذا الفعل فعل مساعد له ولا لوكسيليير تاعو اتر. الوغ كي نحط لي فعل يتصرف ولا لوكسيليير تاع افوار نعرفه مباشره. لذلك نصيحه لازم نحفظوا هاد الافعال ال14. هنا كاين هاد لا كونجوغاسيون دو فيرب بارلي. الوغ بارلي راكم تشوفوا فيه هنايا كيفاش داير. سي ان فيرب دو بروميير جروب. شوفوا كيفاش راه مصرف. راه داير لنا لو برونون بيرسونيل بلس لو افوار au présent de l'indicatif plus le participe passé du verbe. alors هنا كيفاش انا عرفت بارلي. مثلا انا كتبت هذا نديرو باللي انا كتبت هذا التصريف. كيفاش عرفت؟ كيفاش عرفت انا باللي هذا الفعل يتصرف مع افوار يعني لوكسيليير المساعده اللي نقدر نديرها راح تكون مع افوار. كيفاش؟ لانه راني حافظ لو فيرب ولا لي فيرب ولا لي 14 فيرب اللي يكون اللي يتصرفوا مع l'auxiliaire être. alors c'est pour ça que j'ai conjugué le verbe parler avec l'auxiliaire avoir. je reprends. لما تصرف اي فعل قلت لك دائما نحفظ لي 14 فيرب. لما يعطيني بارلي مثلا وانا ديجا راني حافظ لي 14 فيرب صاي عرفت كاع لي فيرب اللي يمشيو مع اتر يعني اللي يتصرفوا مع لوكسيليير اتر. الوغ بارلي تجيني سهله نعرف مباشره انه هذا لو فيرب بارلي يتصرف مع افوار لاني ديجا راني حافظ لي فيرب تاع اتر. سي بور سا كو ما نقدرش نروح نحط لوكسيليير اتر نحط لوكسيليير افوار مباشره لانه هذا لو فيرب بارلي ما شفتهاش في لا ليست تاع لي 14 فيرب. سي بور سا كو دائما نقول لكم باش تنجحوا في هذا الزمن لازم تحفظوا لي 14 فيرب هادوك اللي يتصرفوا مع اتر. اوكي نمر. عندي هنايا شوفوا هنا عندي لو فيرب الي. الوغ الي انا كي حفظتها لقيتها في لا ليست ولا في لا ميزون ديتر. الوغ لا نروح مباشره نحط لوكسيليير جو سوي الي. الوغ بالنسبه للمذكر يكون هذا التصريف يعني يكون جو سوي الي tu es allé il est allé nous sommes allés vous êtes nous sommes allés vous êtes allés ils sont allés. الوغ هنا
علاش قلبنا لوكسيليير؟ باسكو هذا parmi les verbes ولا parmi les 14 verbes اللي يتصرفوا مع être. نعاود نرد الورقة الأخرى. شوفوا هنايا لما هنا صرفنا، شوفوا ما كانت كاينه حتى اضافه. كل فعل يعني كل ضمير احتفظ بلو سين تاع لو بارتيسيباسي ولا لا تيرمينيزون تاع لو بارتيسيباسي. هنا نقولوا واحد الهضره انه لوكسيليير افوار نو ساكورد با افيك لو سوجي. يعني لما تصرف الافعال مع لوكسيليير افوار لا ترتبط مع لو سوجي. علاش هكذا؟ اذا افوار منعت ولا هي خيرت انه لا ترتبط مع لو سوجي او لا تتوافق مع لو سوجي. لذلك لو كان لو سوجي مؤنث لا يؤثر، يعني لا نضيف لا تيرمينيزون ولا لو سين دو لانفينيتي لو فيمينا، ولا كان بلوريال لا نضيف إشارة الجمع اللي هي اس. par contre être avec être l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. يعني تتأثر être تتوافق مع le sujet، بمعنى أنه لو تصرف الفيرب aller مع l'auxiliaire être إذن être تأثر، إذن تتأثر بالسوجي. إذا كان مؤنثا نضيف علامة التأنيث، وإن كان جمعا نضيف علامة الجمع. نمر هنا بالنسبة للمذكر. إذا نشوفوا المؤنث عندي ها هي تاني كما كنت نقول جو سوي زالي. الوغ لو فيرب الي ها ولا كي راهي مؤنثة تهدر، إذا زدنا لو تاع لو فيمينا tu es allé ولا tu es allé، لو او تاع لو فيمينا. nous sommes allés es le signe de féminin pluriel. vous êtes allé ولا vous êtes allés aussi. elles sont allées ضفنا الاو اس تاع لو فيمينين بلوريال. اذا ان شاء الله هاد لا فيديو هذه تكون فادتكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.